لك ان شاء الله بيقبرني هالوش انا كفني انا احلام. طمنيني شو صار معك؟ مشي الحال، الاوراق صاروا بالكراكون، البيوت رح يرجعوا لنا، ومهيوب باذن واحد احد بده يتبهدل. امين. شفتي شلون قدرت فوت عند زهور؟ ايه صحيح، شو صار معك عندها؟ يا ستي بلفت لك اياها بلف وصدقتني بكل كلمة قلت لها اياها، وقال شو بدها يعني ضل شقر عليها؟ ايه عال، سألتك عن اسمك؟ لا ما سألتني. إيه لأنه من اليوم ورايح أنا وأنتي وقت نفوت ونطلع على الحارة بدنا نغير أسمائنا. أنا قلت لها لأم خالد إنه أنا اسمي فضة. أيوة، لكن أنا ألماسة. يوه شو لابق. ما برضى كون غير ألماسة، وإذا هيك ما بدي أشتغل. إن شاء الله بتشتغلي بحق جلدك، خلص مثل ما بدك، ألماسة ألماسة. هاتي لشوف قديش عطتك؟ ليش تعطيني مصاري؟ إن شاء الله بتنعطي لطشة، لا تجذبيها علي وليه؟ هاتي طلعيهم، يلا بدنا نجيب أغراض للبيت، خلصيني. قديش عطتك كمان؟ ليك وليه؟ بكفي اني حاويتك ببيتي، بكفي اني لميتك من انك ترمي بالسقايق. طلعي لشوف. ايوه.